تحياتي هاني حبيب وفيديو جديد من مشجع زملكاوي. بيبو وتمثيلياته الرمضانية. ايه هي التمثيليات بيبو الرمضانية؟ قبل ما نجاوب على هذا السؤال ونعرف لماذا لجأ بيبو إلى هذا النوع من التمثيليات اللي هو قاعد بيمثلها في الفترة الأخيرة دي، ولماذا يمثل الأهلي على جماهيره بصفة خاصة وجماهير الكرة المصرية بصفة عامة، لازم ان احنا نفترض الاول مشهد خيالي. يعني نفترض مشهد مش موجود على ارض الواقع. ايه هو المشهد؟ ان احنا بنلعب في ظل منظومة لا قدر الله عادلة، وان احنا بنلعب في ظل منظومة كروية لا قدر الله فيها قانون وبيطبق على الجميع، وان احنا بنلعب لا قدر الله في منظومة كروية ما فيهاش تدخل حكومي. وهنفترض كمان انه النهارده تولى رئاسة نادي الزمالك المستشار مرتضى منصور، وتولى رئاسة النادي الأهلي الكابتن محمود الخطيب، وهيقعدوا الاتنين من النهاردة 4 سنين قدام. عزيزي الزملكاوي، تعتقد مين إداريا هيتفوق على التاني؟ أنا أراهنك باللي أنت عايزه إنه بعد ال4 سنين هتلاقي المستشار مرتضى منصور خلص فرع 6 أكتوبر وبيشطب في الاستاد، والكابتن محمود الخطيب لسه بيدور على سباك يطور له الحمامات داخل النادي الأهلي. انا ما بقولش الكلام ده اعتباطا، في مؤشرات بتقولك الكلام ده. ما هو الاتنين فعلا كانوا قصاد بعض من اواخر 2017، توقيت او تاريخ تولي الكابتن محمود الخطيب رئاسة النادي الاهلي، لحد سنة 2020 بالتحديد 29/11/2020 قرار تجميد مجلس ادارة نادي الزمالك برئاسة المستشار مرتضى منصور. الفترة دي كلها الاتنين كانوا قصاد بعض. طيب، من ناحية الإنشائية، المستشار مرتضى منصور عمل حاجات أكتر من الكابتن محمود الخطيب عملها. من ناحية الرياضية، المستشار مرتضى منصور خد بطولات أكتر من البطولات اللي حققها النادي الأهلي في هذه الحقبة الزمنية تحت ولاية الكابتن محمود الخطيب. لما تيجي تكلمني على الصفقات، تعال اتفرج على الصفقات اللي كان بيجيبها الزمالك في عهد المستشار مرتضى منصور، والنجوم السوبر اللي كانوا بيمشوا من الأهلي في عهد الكابتن محمود الخطيب. تصور صديقي العزيز، المستشار مرتضى منصور كسب أو تفوق إداريا على الكابتن محمود الخطيب، رغم إنه في دولة بتحارب المستشار مرتضى منصور وبتساند الكابتن محمود الخطيب، وفي إعلام بيهد في نادي الزمالك، وإعلام بيعلي ويساند النادي الأهلي، وفي شركات راعية بتقفل الحنفية على نادي الزمالك وبتفتح الحنفية على آخرها للنادي الأهلي. رغم كل ده ورغم تدخل المسؤولين لصالح النادي الأهلي ضد نادي الزمالك، المستشار مرتضى منصور تفوق على الكابتن محمود الخطيب. ما بالك بقى لو في عدالة كان حصل ايه؟ اللي عايز اقوله لك من هذا المشهد الخيالي انه الكابتن محمود الخطيب هو فاشل بكل المقاييس، فاشل اداريا، وده مش اسقاط، ماليش دعوة انا بشخصه، هو فاشل اداريا. ولان بيبو فشل ذريع داخل النادي الاهلي، ولان الفشل بتاع بيبو في الوقت الحالي يعتبر كارثي وهو داخل على موسم انتخابي. ويعتبر كارثي ليه؟ لانه بيبو لوحده على الساحة، ما هو راح ولول لحسن مصطفى، وحسن مصطفى أصدر تعليماته للدولة بضرورة عزل المستشار مرتضى منصور من المشهد الرياضي، واستجابت الدولة لهذه التعليمات وعزلت المستشار مرتضى منصور، فأصبح بيبو بلا منافس. يعني أنت لوحدك في الساحة الرياضية وبرضه فاشل، مفيش فايدة. يعملوا لك إيه أكتر من كده؟ ده شالوا لك المستشار مرتضى منصور وهدوا لك الفرقة داخل نادي الزمالك، واحتلوا قناة نادي الزمالك وقربوا يقولوا جواها بيب بيب الله يا خطيب. برضه
مفيش فايدة، بتفشل. ولهذا السبب لجأ محمود الخطيب إلى 4 تمثيليات، تمثيليتين اتعملوا وتمثيليتين أنا أتوقع إن هم يتعملوا. التمثيلية الأولى هو البيان اللي أصدره النادي الأهلي إن هو عايز يكمل باقي مباريات الدوري بتحكيم أجنبي، مش عاجبه الحكام المصريين دلوقتي. طبعا مسرحية وتمثيلية أضحكت مصر كلها، وللأسف المؤسسات الرياضية مشاركة في التمثيليات بتاعت بيبو الرمضانية. فهو عمل التمثيلية بتاعت الحكام دي ليه؟ استخدام الحكام الأجانب لسببين: أولا إنه هو يضغط على الحكام المصريين فيما تبقى من مباريات في الدوري، وحاجة تانية كمان إنه الزمالك عايز يلعب مباراة القمة بحكام اجانب، وطلعوا قالوا احنا مصرين ان احنا نلعبها بحكام اجانب. فالنهارده لما الاهلي يقدم طلب لاتحاد الكوره ان هو عايز يلعب بحكام اجانب، ويطلع اتحاد الكوره او لجنه ام بهلول برئاسه احمد مجاهد وترفض طلب الاهلي، فهترفض كمان طلب الزمالك. لما الزمالك يجي يعترض هتقول لا ما انا رفضت كمان للاهلي، فانتوا الاتنين بالنسبه لي واحد، انا لا اقيل بمكيالين، انا اقف على مسافه واحده من كل الانديه. انا خدت قرار انه كل مباريات الدوري هتتلعب بحكام مصريين، ده انا رافض كمان للاهلي اهو. فيحصل ايه؟ يلعبوا مباراه القمه بالحكام الملاكي بتوع النادي الاهلي. دي التمثيليه الاولى. احنا طالبين حكام اجانب ان هم يكملوا بقيه المباريات بتاعتنا من الظلم التحكيم المصري ده. انا ضحكت بصراحه. ضحكت؟ طبعا. ده نادي الزمالك بقاله سنه عمال يقول انا ادفع، اللجنه المؤقته ما معهاش فلوس وبتقول لك عايزين حكام اجانب وهندفع. طلعوا قالوا لهم لا. تمام. نادي الاهلي انا اتحدى احمد مجاهد ان لو الحوار دوت مش اشتغال على الشعب المصري، ان النادي الاهلي يطلع يقول لك انا بطلب حكام اجانب، انت بتضحك على مين؟ بس بعد المباراة اللي حصلت ومحمد معروف. التمثيلية التانية بقى اللي قاعد الأهلي بيروج لها والكابتن محمود الخطيب، وهو الإرهاق، إنه الأهلي بيلعب كل 3 أيام مباراة وعنده مباريات في أفريقيا والقصة دي. هو مين اللي زنق الدنيا؟ مش النادي الأهلي هو اللي زنق الدنيا وأصر إنه هو يكمل دوري كورونا ده؟ ما هو طلع ساعتها المستشار مرتضى منصور قال لهم يا جماعة مش فارقة معانا، ادوا الدوري للأهلي والعبوا موسم جديد، نلعب كده والدنيا رايقة بدل الكعبلة واحنا في كورونا وناس تعيا وناس تموت. لكن أصروا المسؤولين في الدولة ان هم يسمعوا كلام الكابتن الخطيب، مش كلام الكابتن الخطيب قوي، لكن كلام الشركات الراعية اللي كانت ممكن تفلس، ولازم يبقى فيه مسرحية شغالة عشان الإعلانات تشتغل وهم يكسبوا فلوس. فكان لازم انه يحصل حراك على الأرض، يعني لازم انها تتلعب، ما ينفعش يطلعوا ويقولوا انه الأهلي بطل الدوري. كده كده هو موجه للأهلي، لكن لازم المسرحية تكمل للنهاية. فدي التمثيلية التانية اللي بيروج إليها النادي الأهلي، اللي هو زنق نفسه فيها. يعني الأهلي هو السبب في اللي احنا بنعاني منه دلوقتي من ضغط مباريات. مين اللي عمله؟ هو الأهلي. لما كل فرق الدوري رفضت، 14 فريق رفض انه هو يستكمل الدوري، و4 فرق قبلوا او كانوا مصرين ان هم يستكملوا الدوري من ضمنهم الأهلي، كأن ال14 دول هوا واستجابوا لل4 عشان فيهم الأهلي. فالأهلي الذي يحكم الكرة المصرية قرر انه استكمال بطولة دوري كورونا. ده أثر على الدوري اللي احنا بنلعبه دلوقتي، وحصل ضغط مباريات بيعاني منه النادي الأهلي، وقاعد بيرمي عليه سوء النتائج بتاعت الفرقة. والتمثيلية الرمضانية الثالثة المتوقعة اللي هيلجأ إليها بيبو هي تمثيلية الدواعي الأمنية، خاصة بعد ما الأهلي راح استاد المحلة وانهزم من غزل المحلة 1-0. فهنا الأهلي اتخض وفهم كويس قوي إنه هو لو عمل زي بقية المنافسين بتوعه وطلع يلعب المباريات اللي المفروض يلعبها بره أرضه، احتمال إنه هو يخسر نقط. فعشان يداري الفشل ده وعلشان ما يتفتحوش أكتر، فهيستخدموا وهيسخروا الدواعي الأمنية زي ما هم مسخرين كل حاجة في الدولة لخدمتهم. هيسخروا الدواعي الأمنية عشان تمنع إنه الأهلي يخرج بره القاهرة يلعب الإسماعيلي مثلا.
وبالتالي الاهلي هيلجأ الى هذه التمثيليه عشان يقعد في القاهره، والمنافسين بتوعه هم اللي يخرجوا ويضيعوا نقط، والفرق اللي لازم يلعبها بره القاهره تجيله جوه القاهره يلعبها ويكسبها. يكسبها بقى بالحكام، يعني الدواعي الامنيه تجيب له الفرق لحد عنده، والحكام يكسبوه المباريات في ارضه. دي التمثيليه الثالثه المتوقعه. خارج ارضه في ملاعب الانديه المذكوره، ان كان الاسماعيلي، المصري، الاتحاد طبعا بيلعب عليه، وطبعا غزل المحله. ده السبب ان جمهور مصر كله عارف ومتاكد ان النادي الاهلي بيخاف، واللي يقول لك غير كده اتحداه. ليه؟ ايه السبب ان النادي الاهلي ما روحش الدور الاولاني يلعب في استاد المحله؟ اما بقى التمثيليه الرابعه الرمضانيه والاخيره المتوقعه، إذا استمر فشل بيبو رغم مساندة الحكام له، ورغم مساندة الدولة له، ورغم مساندة المؤسسات الرياضية له، ورغم مساندة الجميع له، قد يتم إلغاء هذا الموسم بسبب كورونا. فأنتوا عارفين دلوقتي رئيس الوزراء اللي طلع، وفي إجراءات احترازية هتقوم بها الدولة من الآن، ومواعيد معينة ستغلق فيها كل المحلات التجارية وكل المولات وكل المطاعم والمقاهي. يعني زي ما تقدر تقول كده انه في الدنيا هتقفل من الساعة 9 بالليل. قد يستمر هذا الحال، قد لا يستمر، لكن ممكن تبقى موضوع الموجة الثالثة بتاعت كورونا دي شماعة لاتحاد الكورة. وكان في اتجاه قبل كده وكانوا بيدرسوا هذا الموضوع، ان هم يرموا على شماعة كورونا ويبتدوا يأجلوا أسبوع في أسبوع في أسبوع، وتيجي لحظة زمنية معينة يقول لك كل ده هيأثر على الموسم اللي بعد كده، ومش هنقدر ان احنا نستكمل هذا الدوري، فيتم إلغائه ويرجعوا لبطل الدوري اللي فات اللي هو الأهلي، ويدوا الدوري للأهلي في الموسم الانتخابي بتاع كابتن الخطيب، وتتحسب له وهو برضه قاعد رجل على رجل. ده إذا استمر فشل الكابتن محمود الخطيب، وهو متوقع أن يستمر فشله لأنها قدرات هي مش موجودة عنده. والموضوع التاني اللي هنتكلم فيه وهو انه نادي الزمالك ربنا ابتلاه بوزيرين شباب ورياضة، الاتنين جم ورا بعض، والاتنين على الورق المفروض ان هم زملكاوية، والاتنين كل واحد فيهم خرب في نادي الزمالك شوية. الوزير الاول هو وزير انا اسف الوزير الاسبق خالد عبد العزيز، مش انا اسف الوزير الأسبق خالد عبد العزيز هو اللي طالع اليومين دول يقول لجمهور نادي الزمالك أنا آسف على التصريحات اللي قالها في يوم من الأيام إنه الشعب بيبات مبسوط لما الأهلي بيكسب. وطبعا كلنا عارفين الوزير التاني اللي هو الوزير أشرف صبحي بتاع ما تزعلوش، يعني واحد بتاع انا اسف والتاني بتاع ما تزعلوش. المهم حضرتك انه كل وزير فيهم خرب شوية في نادي الزمالك. فاحنا عارفين قصة الوزير اشرف صبحي اللي هو موالي لشلة الغردقة ومافيا الرياضة، واستخدموه كأداة من ادوات الهدم اللي يهدموا بيها نادي الزمالك ويعزلوا بيها المستشار مرتضى منصور بضوء أخضر من الدولة، وحكينا في القصة دي كتير. أما الوزير خالد عبد العزيز فهو كان موالي لخصوم مرتضى منصور اللي هو بقى ممدوح عباس والعتال والشلة دي، وجه بأوامر منهم نط باراشوت على نادي الزمالك وخرب فيه هو كمان شوية. فإذا كان الوزير أشرف صبحي عزل وجمد مجلس إدارة نادي الزمالك وعزله خارج نادي الزمالك في سابقة لم تحدث، هو نفسه مش عارف هو عمل كده ليه غير إنه هو بينفذ تعليمات. الوزير خالد عبد العزيز عمل حاجة مشابهة للي عملها أشرف صبحي، لكن ما خدتش نفس الوقت ده، انه هو نط باراشوت على نادي الزمالك بلجانه المالية، وقعدوا في نادي الزمالك لمدة 4 شهور. خلال ال4 شهور دول أفشوا كل أسرار نادي الزمالك لمنافسيه، فهم كانوا السبب الرئيسي في تخريب صفقة عبد الله السعيد وأحمد فتحي. لما فضحوا الدنيا وراحوا قالوا للأهلي الحق يا أهلي، ده المستشار مرتضى منصور مخلص مع عبد الله السعيد ودافع له فلوس، وأحمد فتحي كمان هيحصله. تعالى صديقي العزيز دلوقتي نطلع ونشوف مقطع عبارة عن تسريب صوتي
احمد سليمان وهو بيكلم مصطفى عبد الخالق بيقول كلام خطير جدا، بيقول انه العتال رشا خالد عبد العزيز عشان يجي يخرب نادي الزمالك. تعال نسمع هذا المقطع وهذا الكلام الخطير ونرجع نكمل كلامنا. بص، مجدي العتال مأكد الوزير ومأكد هشام حطب. اسمع كلامي، مأكلهم بدليل القرار بتاع امبارح ده، وبجيب لك من جوه اللجنه الاولمبيه رقم 1 مصلحه للعتال. ما انت فاكر لما كنت بتكلم مع صاحبنا مين بيسأل على قضية هاني؟ مين ده؟ كان قاعد بيكلم هشام واحد جنبي. مين ده؟ يس. بقول له راح قال له كده، بيقول له انا بقول لك على قضية مصطفى عبد الخالق بعد بطلان انتخابات، تقول لي هاني؟ هاني ايه وخرا ايه؟ وهو لو مش متأكد ان خالد مفتوح وضعيف وهشام حطب انيل زيه ضعف وبطحه وزفت، ما كانش داس فيهم الدسم. زي ما حضرتك سمعت كده، الكل فاسد والكل على راسه بطحة. هشام حطب على راسه بطحة. مين ده؟ رئيس اللجنة الأولمبية اللي أصدر قرار بعزل المستشار مرتضى منصور 4 سنين على راسه بطحة. خالد عبد العزيز اللي هو نزل نخور داخل نادي الزمالك على اي حاجة عشان يدين بيها المستشار مرتضى منصور على راسه بطحة. اشرف صبحي بأكد لك على راسه 6-7 بطحات 8-10 بطحات، كلهم كده مش مكسوفين على دمهم، وغيرهم من المسؤولين الكل على راسه بطحة، الكل على راسه بطحة، وكلهم بيتشطروا على الراجل اللي مش عارفين يمسكوا عليه حاجة اللي هو المستشار مرتضى منصور. وراهن أكبر مسؤول في الدولة إنه يطلع يقول لماذا تم عزل المستشار مرتضى منصور قانونا، يعني يجيب لي ورقة وقلم ويقول لي الراجل ده عليه فساد مالي 1 2 3. مفيش، سكتم بكتم، مش عارفين يمسكوا عليه حاجة. هو قرار بلطجة مدفوع الأجر أدى إلى عزل المستشار مرتضى منصور، قبضوا الثمن، الكل على راسه بطحة. لكن خلينا بقى نرجع لموضوعنا الأساسي اللي هو خالد عبد العزيز اللي بيلمع نفسه لخوض انتخابات نادي الزمالك. الراجل عايز ينزل يخدم نادي الزمالك، بيحب نادي الزمالك، مش هو خد فلوس عشان ينزل يخرب في نادي الزمالك، لا هو بيحب نادي الزمالك. هو حضراتكم مش مكسوفين على دمكم؟ ده انت المفروض انت والوزير اشرف صبحي ما تعدوش من سور نادي الزمالك، مش تفكروا ترشحوا نفسكم في الانتخابات. وبعدين نقطة خطيرة جدا، هو الكل دلوقتي بيستعد للانتخابات على اساس ايه غير انه هم عارفين انه مفيش قانون وانه الدنيا ماشيه بلطجه بخصوص عدم عوده مرتضى منصور؟ يعني هم كلهم عارفين كده انه في قرار سيادي، وده بيأكد لك انه قرار عزل مرتضى منصور قرار سيادي ملوش علاقه بالقانون. فهم عارفين انه هذا القرار خلاص ساري وانه مرتضى منصور مش راجع، فهم بقى بيبتدوا دلوقتي يتخانقوا ويطلعوا من جحورهم ويتخانقوا على كرسي الرئاسة، كأنه المستشار مرتضى منصور كان المقاول اللي ظبط لهم النادي وقعد في بيتهم عشان هم يجوا يقعدوا على الكرسي ويقول لك احنا اللي عملنا واحنا اللي سوينا. حضرتك بالذات خالد عبد العزيز او اشرف صبحي المفروض ان احنا الجماهير رفضاكم رفض قاطع، مش ان انتوا ترشحوا نفسكم داخل نادي الزمالك على مقعد الرئاسة، ان انتوا تعدوا جنب سور نادي الزمالك. ما نشوفش وشوشكوا خالص، انتوا ناس كانت سبب في تدمير هذا النادي، واحد سلم للتاني، انتوا كنتوا سبب في تدمير هذا الكيان العظيم نادي الزمالك. وفي نهاية الفيديو بناشد المستشار مرتضى منصور للمرة المليون الفيفا، وانا اعلم ان هو شغال في هذا الموضوع، لكن بنتمنى ان احنا نسرع من خطواتنا نحو الفيفا عشان نخلص من المهازل دي، وعلشان حضرتك ترجع الى ناديك مرة اخرى وتسعد جماهيرك اللي هي بتتمنى عودتك بعد ما تم تدمير هذا النادي بعد عزلك، وكمان عشان احنا كجماهير نادي الزمالك ناخد حقوقنا من هذه المنظومة الفاسدة اللي قاعدة تدمر فينا وتدوس علينا. ما عندناش سبيل من وجهة نظري إلا الفيفا. حضرتك شايف إنه الجميع بيشتغل والجميع بيعمل على إنه فاهم كويس قوي إنه في قرار سيادي واضح إنه لا عودة فيه، فبالتالي
مفيش فيه، يعني ما عندناش حلول غير موضوع الفيفا. ومن كتر ما انا بقول الفيفا الواحد بقى يعني حاسس كده انه الواحد لو اتخانق مع مراته هيروح يشتكيها في الفيفا. اشكركم جدا، ده كان كل اللي معانا النهارده. بشكركم واشوفكم فيديوهات جديده. كان معكم هاني حبيب، شكرا.